السلام عليكم مشاهدينا الكرام، نتمنى أن تكونوا بخير. اليوم إن شاء الله فيديو جديد، لكن قبل البداية نتمنى منكم دعمنا من خلال الاشتراك في القناة وتفعيل زر الجرس ليصلكم كل جديد بإذن الله، ولا تنسوا الإعجاب بالفيديو. اليوم غنحاولوا إن شاء الله أننا نشرحوا واحد الأسئلة مهمين متعلقين بالوقوف والتوقف، وكيخص خصوصا الأشخاص اللي عندهم مشكل في عدم أو لا كيفية التمييز بين الوقوف والتوقف. اليوم إن شاء الله من خلال هذا الفيديو ما غاديش يبقى عندك مشكل في هذا الموضوع. إذا قبل ما نبداو نجاوبوا على الأسئلة، غادي نحاولوا أننا نميزوا الوقوف عن التوقف. من الناحية الشكلية، الوقوف والتوقف بيناتهم غير تا ديال الفرق. الوقوف بلا تا والتوقف عنده التا. التوقف كتر من الوقوف، التوقف هو الكبير والوقوف هو الصغير. علاش كنقول لكم هذه الهضره؟ حيت كاينه واحد القاعده غنحتاجوها بزاف، هي ملي كيتمنع الصغير تدريجيا كيتمنع الكبير، ولكن العكس صحيح، ملي كيتمنع الكبير الصغير ما كيتمنعش. المهم ما علينا. شنو هو الوقوف وشنو هو التوقف؟ المعيار الواحد باش نميزوا الوقوف عن التوقف هو البقاء في السيارة من عدمه. ما كنميزوش بيناتهم بالوقت. إلا وقفتي 5 دقائق كتسمى توقف، ولا نص ساعة كتسمى وقوف، ولا ما كنميزوش بيناتهم بالوقت، كنميزو بيناتهم فقط. الوقوف هو الصغير، الوقوف بلا تا هو الصغير. الوقوف ملي كتبقى في السيارة ديالك، أي أنك كتوقف في جنب الطريق ولكن ما كتغادرش السيارة ديالك، كتبقى داخل السيارة ديالك، هذا كيتسمى وقوف، كتبقى لداخل. ولكن إلا وقفتي وخرجتي ومشيتي بحالك، مشيتي للقهوة ولا مشيتي تسارى ولا مشيتي للدار، المهم غادرتي السيارة ديالك، هذاك كيتسمى التوقف. هذاك بالتا التوقف الكبير. إلا كاش بلاصة ممنوع فيها التوقف، ممنوع فيها التوقف يعني الكبير التوقف، نتايا مشيتي لديك البلاصة ووقفتي وبقيتي داخل السيارة ديالك، بقيتي داخل السيارة ديالك، وجا الشرطي وجبرك في ديك المكان، واش غيقيد لك مخالفة؟ حيت ديك البلاصة ممنوع فيها التوقف، ما غيقيد لك شي مخالفة. علاش ما غيقيد لك شي مخالفة؟ حيت انت غير متوقف، غير الوقوف ماشي التوقف انت داير ديك الساعة، حيت انت داخل السيارة ديالك. غادي يجي غيقول لك حرك السيارة ديالك من هنايا، سير بحالك من هنايا. ولكن الا جا وجبر غير السيارة وما جبركش نتايا كاين، انت كنت في القهوة ولا في شي بلاصة، جبر غير السيارة ديالك، تدريجيا غيقيد لك مخالفة، حيت هذاك التوقف. ملي ما كتكونش في السيارة ديالك كيكون توقف، ولكن ملي كتكون انت واقف وباقي في السيارة ديالك لداخل، هذا كيتسمى وقوف. اذا المعيار الواحد هو المعيار الواحد اللي كنميزو الوقوف عن التوقف هو البقاء في السيارة من عدمه. الا كنتي باقي داخل السيارة ديالك كتسمى وقوف بلا تا، وقوف هو الصغير. ولكن الا كنتي السيارة ديالك حبستيها ومشيتي بحالك، غادرتي السيارة ديالك، كيتسمى ديك الساعة التوقف بالتا. التوقف هو الكبير. من بعد ما ميزنا بين الوقوف والتوقف، غنجوزو دابا الأسئلة تطبيقية باش نفهمو كتر. السؤال الأول كيقول: من بعد هاد العلامة يمكن ليا نتوقف على جنب الطريق ديال اليمين؟ الجواب رقم 1. على جنب الطريق ديال اليسار؟ الجواب رقم 2. ما مسموحش بالتوقف لا على اليمين لا على اليسار؟ الجواب رقم 3. غنبداو واحد واحد. اولا، من بعد هاد العلامة يمكن لي نتوقف على جنب الطريق ديال اليمين؟ الجواب رقم 1. من بعد هاد العلامة واش يمكن لي نتوقف على جنب الطريق ديال اليمين؟ لا، ممنوع. علاش ممنوع؟ حيت هاد العلامة ديال التوقف اش كتقول لي ممنوع التوقف من بعد العلامة مباشرة. من بعد العلامة مباشرة ممنوع انني نتوقف على اليمين. هاد العلامة موضوعية كتطبق من بلاصتها. العلامات
ديال المنع موضوعيا كيطبقوا بلاصتهم. يعني دابا مباشرة من حدا هاد العلامة ممنوع نتوقف على اليمين ديالي. سؤال جوج، على جنب الطريق ديال اليسار واش يمكن لي نتوقف على جنب الطريق ديال اليسار؟ لا، ما يمكنليش. علاش ما يمكنليش؟ واش العلامة اللي منعتني؟ ماشي العلامة اللي منعتني، ولكن القاعدة العامة اللي منعتني. حيتاش في القاعدة العامة الطريق كدي وتجيب ما مسموح ليش نتوقف على اليسار، الطريق كدي وتجيب مسموح لي نتوقف على اليمين ديالي فقط، على اليسار ممنوع، حيث الجهة ديال اليسار للناس ديال الاتجاه المعاكس، للناس اللي جايين من الاتجاه المعاكس. إذن على اليمين عندي العلامة كمنع لي ما يمكن ليش نتوقف، وعلى اليسار الطريق كدي وتجيب ممنوع نتوقف على اليسار. اذا بقى خيار الثالث هو ما مسموح ليش بالتوقف لا على اليمين ولا على اليسار. اذا الجواب اللي صحيح هو جواب رقم 3 من طبيعة الحال، ما مسموح ليش نتوقف بالمرة. السؤال الموالي كيقول العلامة كتمنع لي الوقوف في زوج ديال الجهات من الطريق. نعم الجواب رقم 1، لا الجواب رقم 2. اولا هاد العلامة هذه كتمنع لي الوقوف والتوقف. هاد العلامة هذه كنمنع بجوج، كتمنع الوقوف والتوقف حيت فيها جوج ديال الشرطات. ملي كيكون فيها شرطة وحدة كتمنع التوقف، كتمنع غير التوقف، اما الوقوف كيكون مسموح. ولكن ملي كيكون فيها جوج الشرطات كمنع الوقوف والتوقف. ثانيا هاد العلامة ماشي غير بوحديتها، عندها علامة مكملة لتحت. هذيك العلامة المكملة لتحت فيها السهم عاطي راسو الفوق والسهم عاطي راسو لتحت. شنو كيعنيو هذاك الاسهم؟ كيعنيو ممنوع الوقوف والتوقف قبل العلامة ومن بعد العلامة. يعني كمنعنا الوقوف والتوقف قبل هذه العلامة، وكذلك كمنعنا الوقوف والتوقف من بعد هذه العلامة. هذه ما كمنعناش الوقوف في جوج ديال الجهات، جوج ديال الجهات يعني على اليمين وعلى اليسار. هذيك العلامة اللي كمنع عنا التوقف على اليمين وعلى اليسار كيكون عاطيه راسها السهم عاطي راسو على اليمين وعلى اليسار، ماشي الفوق والتحت. السؤال الموالي، يمكن لي نتوقف قدام هاد السيارة الحمراء؟ نعم الجواب رقم 1، لا الجواب رقم 2. يعني قال لك واش يمكن لي نتوقف قبل هاد السيارة؟ نتوقف، قلنا نتوقف هي الكبير، يعني نحبس السيارة ديالي ونمشي بحالي، هذا هو التوقف. خصكم تعرفوا قاعدة عامة، حدا ملتقى طرق ممنوع التوقف. ميمكنش انا نجي حدا ملتقى طرق ونوقف ولا نتوقف، ممنوع. خصني نخلي 10 متر قبل ملتقى طرق عاد يمكن لي نوقف. اما دابا الا وقفت قدام هاد السيارة الحمراء غادي نوقف حدا ملتقى طرق مباشرة، وهذا الشيء ممنوع نهائيا. اذا الجواب هو جواب رقم 2، لا ما مسموح ليش نتوقف قدام ملتقى طرق. السؤال الموالي كيقول هاد الخط الاصفر كيسمح بالوقوف على طول هاد الرصيف. نعم الجواب رقم 1، لا الجواب رقم 2. اللي خصكم تعرفوا ان الخط ملي كيكون بالاحمر والابيض، يعني بالاحمر والابيض، كيكون ممنوع التوقف ومسموح الوقوف. التوقف ممنوع والوقوف مسموح. ولكن ملي كيكون بالاصفر كامل بحال هاد الشكل هذا كيكون ممنوعين بجوج، ممنوع التوقف وممنوع الوقوف. اذا في هذه الحاله هذه واش مسموح لي بالوقوف على طول هذا الرصيف؟ لا ما مسموح ليش بالوقوف نهائيا، حيت خط الصفر ممنوع بجوج، ممنوع الوقوف والتوقف. اما خط الابيض والاحمر كيكون ممنوع غير التوقف والوقوف كيكون مسموح به. السؤال الموالي كيقول يمكن لي التوقف في هاد محطات الوقوف؟ نعم الجواب رقم 1، لا الجواب رقم 2. اولا هاد العلامة هذه اش كتقول لنا؟ هاد العلامة ديال الارشاد مكتوب فيها بي، ومرسوم عندنا علامة مكملة لتحت مرسوم فيها شاحنة. هذه كتعني باركينغ خاص بالشاحنات، هذا موقف خاص بالشاحنات.
حنا كنعرفوا قاعدة عامة الأماكن الخاصة بصفة عامة، سواء ما كان خاص بالناس المعاقين، سواء ما كان خاص بالطاكسيات، سواء ما كان خاص بالشاحنات، سواء ما كان خاص بالطوبيسات. الأماكن الخاصة ممنوع الوقوف والتوقف فيها، ممنوعين بجوج الوقوف والتوقف. إذا في هذه الحالة ممنوع الوقوف هنايا حيث ما كان خاص.